سلام بنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. جيتكم ب la routine تاع نهار اليوم، واش نحكي لكم، مليئة بالطاقة الايجابية والتحفيز. كنت حطيت الحوايج ديالي يتغسلوا في la machine، ومن بعد رحت directement attaquيت الصالون تاعي، يعني باش نديرلو تنظيف عميق. مسحت الطابله تاعي بعد ما حكيتها très très bien، ومن بعد نحيت les rideaux باش نديهم يتغسلوا، وحكيت كامل هذاك البالكون، يعني بردت فيه قلبي. هو كان نقي، mais اكو تعرفوا مع la poussière وكامل تاع الصيف والتراب يتوسخ ويتوسخ حاشاكم. نقيته مليح، ومن بعد هاتيك حكيت هذيك الراية. واش نحكي لكم، ترفد بزاف la poussière، قد ما يعني توقفوا عليها وتمسحوها toujours تلقاو الغبرة فيها. راني دايرت لها هكا brosse à dents spéciale باش نقي هاد الراية تاع les balcons والتواقي. عاودت مسحت مليح بالتويلق يكون نظيف مع شوية جافيل. لمعت كامل الزجاج تاع ال porte-balcon وخرج الله يبارك يشعل شعيل. voilà، ومن بعد هذيك حطيت هذوك les rideaux بعد ما كنت ربطتهم باش ما يتنحاوليش هذوك les rondelles اللي يجو فيه. après juste les fauteuils تاعي كنت حكيتهم كاملة. كنت تعرفوا مع الدراري والصيف والسهرات يقعدوا هنايا يشوفوا التلفزيون، تلقاي هذوك les taches malgré توقفي عليهم. حكيتهم كامل وخليتهم من هاد الجهة باش ينشفوا. كانت يعني الشميسه، يعني نشفوا لي بالخف. voilà، ومن بعد هذيك juste ال climatiseur، نحيت هذوك الصفايات تاعو، غسلتهم. كانوا vraiment مغبرين، pourtant هكا غسلتهم كي دخل الصيف. وال climatiseur كيف كيف حكيتو كامل، وعاود جوزت هكا بتويلق يكون فيه شوية سانيبون، تكون ريحته شابه هكا، كي تشعليه تخرج منه هوا ريحته نظيفه. voilà، من بعد غسلت الزربيه تاع الصالون. قلت هذيك هي en même temps نغسلها ونخبيها، ما نزيدش نفرشها parce que الصيف وكامل كل يوم نسيقو. تما قلت هذاك هو، نغسلها مع السخانه تنشف لي ونخبيها. ووليداتي واش نحكيكم، داروا حاله، فكروني حتى في صغري. انا تاني كنت هكا. شكون فينا اللي ما كانتش تحب كي تغسل الزرابه وهذاك التمرميده والميماني؟ المهم خليتهم داروا رايهم، عاونوني وشمخو كامل روحتيهم. ومن بعد شلت الزربيه تاعي وخليتها تقطر. كيف كيف غسلت ال tapis تاع ال couloir، كنت تعرفوا مع التحيس وكامل، قلت نحيه نغسلو ونخبيه. يعني la journée تاع نهار اليوم ما كملتش حتى العشيه. حطيت هذوك الزرابه بعد ما تشلو très très bien، درت لهم شوية سانيبون ريحته تكون شابه. مسحت هذاك ال plateau miroir وكاع واش كاين فيه. حكيت هذاك الباب من الفوق للتحت، نحيت هذوك les taches تاع اليدين تاع الدراري، هاكو على بالكم. من بعد حكمت هذاك ال balai magique، درت فيه شوية جافيل وجوزت على كامل ال plafond تاعي باش نحي كامل la poussière اللي تلم. ومن بعد كيف كيف مع هذيك la pierre جوزت لها كامل وسيقت هذيك التسيقه. الله الله، عاودت مسحت التلفزيون تاعي بتويلق يكون هكا humide، ومن بعد عاودتلو بال produit تاع الزجاج. وهذا هو ال programme اللي نتبعاتو كل يوم، نقي جهة بجهة حتى نكمل كامل الدار باش تبقى لي toujours الحالة نقية. على بالي كامل دوك تقولوا كرهنا من الشغل والطياب وكامل، mais bon، الوحدة اللي راهي تخرج كل يوم واللي راحت camping نقولها بصحتها، واللي مازال ما خرجت وهي قاعدة في الدار نقول لك دوام الحال من المحال. يجي نهار وين تخرجي وتحوسي وتبدلي. يعني بصح نقول لك مادامك قاعدة في الدار profitez، بدلي la routine تاعك، soit تتهلاي في روحك soit تتهلاي في دارك. ونقول لك حنا نساء باش يطلع لنا ال moral معروفين باللي لازم تكون دارنا نقية. تسمى حنا كي نقي ونشوفوا الحاجة كل حاجة في بلاصتها، هذيك هي سعادتنا. شكون كيما انا؟ على بالي رانا بزاف. المهم نقيت هذيك la plante ديالي ورقة بورقه parce que ترفد بزاف la poussière. ومن بعد عاودت. خليت هكاك الحالة في الشميس، الله الله تنشف، en même temps ينشفوا لي هذوك les fauteuils، كانوا مازال ما نشفوش مليح. Les rideaux دياولي عاودت نشرتهم وحطيتهم على برا باش ينشفوا. من بعد نشرت الزربيه تاعي وخليت الحالة، يعني الله الله واش نحكي لكم، ريحه النقا راهي تخرج من la vidéo. كي نقولوا الصيف نقولوا la crème، كنت بردت قلبي به في الليل. المهم اللي لحقت معايا لهنا ما تنساش دير لي j'aime وتخلي لي commentaire شباب، واللي انضم لقناتي جديد يخلي لي اشتراك. سلام.